اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر عساكر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في الغزة وفي كل مكان. اللهم انصرهم من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الفوز في القضاء ونزل الشهداء وعيش السعداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء إنك سميع الدعاء. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا ما رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، وانصرهم على عدوك وعدونا. اللهم العن الكفرة واليهود والنصارى والهنود. اللهم خالف بين كلمتهم. اللهم زلزل أقدامهم. اللهم دمر ديارهم. اللهم ممزق قلوبهم. اللهم فرق جمعهم. اللهم سلط عليهم جندا من جندك يا من لا يعلم جنوده إلا هو. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر عساكر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في الغزة وفي كل مكان. اللهم انصرهم من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.